السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة جديدة لعمل مفرش للسفرة سهلة وبسيطة. أتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل بخيط متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، وبداخل الدائرة السحرية هنشتغل 12 عمود ب2 لفة. ما بين كل عمود وعمود بشتغل سلسلتين مسافة. هنبتدي نكون دائرة سحرية. الخيط طبعا اللي هو غير متصل بالشلة بيكون على اليسار، والخيط المتصل بالبقرة أو الشلة على اليمين. على 2 من الأصابع بسيب مسافة 10 سنتي من الخيط، وابتدي ألف الخيط على الأصابع صباع أو 2 زي ما انتوا حابين. ارجع للخلف واجي تاني للامام. مش هنجيب بقى الخيط كده جنب بعضه، لا بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الاكس، ومن نفس المكان برجع تاني للخلف. هلف ايدي واحده واحده للخلف. اتكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقه الاولى وبكون فوق الحلقه التانية وابتدي اسحبها من تحت الحلقه الاولى. هلف ايدي وابتدي واحده واحده اخرج الخيط من على ايديا، واتاكد ان طرفين الخيط داخل الدائره السحريه، طرف خيط البدايه والطرف المتصل بالبقره. خيط البداية أنا مش بستخدمه، لكن بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائرة السحرية. أما الخيط المتصل بالشلة أو البقرة ابتدي أرفعه على إيدي عشان أشتغل. ما نقدرش طبعا نشتغل داخل الدائرة السحرية قبل ما أقفلها. إزاي بنقفلها؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، ببتدي أسحب الخيط بسم الله الرحمن الرحيم وأخرج منها. كده بكون اشتغلت سلسلة، وعلى السلسلة دي كمان هزود سلسلتين، يبقى كده 2 3. وبعتبر الثلاث سلاسل مجرد سنادة فقط لا غير، بتسند لي الغرزة الأولى أو بتوصلني لارتفاع مقارب للغرزة الأولى، وهي غرزة عمود ب2 لفة. وابتدي اشتغل عمود ب2 لفه. طيب يا رندا، لو احنا ما حبيناش نشتغل بالطريقه دي وحبينا نبتدي الغرزه الاولى بمجرد مجموعه سلاسل، يعني احنا محتاجين العمود الاول ب2 لفه بيكون ارتفاعه 4 سلسله، ومحتاجين كمان بعد منه سلسلتين مسافه. يعني هتشتغلي 6 سلاسل في البدايه، وتعتبري طبعا اول 4 سلاسل عمود ب2 لفه، والسلسلتين اللي بعديهم يكونوا مسافه. لكن انا هنا في الحاله دي بشتغل 3 سلاسل وما بعتبرهمش اي حاجه خالص، وببتدي اشتغل اول عمود ب2 لفه مباشره. زي بشتغل العمود ب2 لفه بيكون عندي على الابره حلقه، بلف 1 2، معنى انك تلف الخيط على الابره مرتين. اصبح معايا الحلقه الاساسيه ولفتين، بقوا 3 حلقات. هنبتدي ندخل داخل الدائره السحريه. اسحب الخيط واخرج معايا على الابره كده 1 2 3 4. هسحب الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3. هسحب الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2. بس طبعا نسحب الخيط كويس. اتبقى حلقتين هسحب الخيط واخرج منه. بالشكل ده بكون اشتغلت العمود الاول، والثلاث سلاسل دول نتجاهلهم تماما، مش بعتبرهم اي حاجه. وبكرر كلامي اكتر من مره، لان كتير بيجي لي اسئله: يا رندا السلاسل اللي احنا بنرتفعها دي تعتبر من العدد ولا مش بتعتبر من العدد؟ لا، مش بتعتبر من العدد. طيب امتى بحسبها من العدد؟ لو انا زي ما قلنا من البدايه ارتفعت 6 سلاسل، هعتبر اول 4 سلاسل منهم هم العمود الاول، والسلسلتين دول المسافه بين عمود والعمود. لكن انا هنا السلاسل دي ارتفعتها علشان تقربني من الارتفاع اللي انا محتاجه اشتغله. بعد ما اشتغلت اول عمود باخد سلسلتين مسافه بسم الله 1 2، وارجع تاني اشتغل عمود ب2 لفه كمان. نخرج من حلقتين، نخرج من حلقتين، نخرج من حلقتين، سلسلتين 1 2، وبكرر دوت لغاية ما بيكون معايا في نهاية الراوند او في نهاية السطر 12 عمود ب2 لفة. وبعد كل عمود وعمود باخد سلسلتين مسافة. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين معانا 12 عمود ب2 لفة، وبعد كل عمود وعمود فيه سلسلتين مسافة. خيط البداية ببتدي اشده اسحبه كويس، بقفل مركز او سنتر الدائرة زي ما احنا شايفين. بنسيبه، وبعد كده في النهاية بإبرة التنظيف ببتدي ألضم الخيط دوت، وبعد كده في النهاية ببتدي أخيطه في خلف الشغل زي ما احنا عارفين. هنبتدي في أول غرزة اشتغلتها 3 سلاسل ملناش علاقة بيهم تمام. بروح لأول غرزة تحت حرف الفي، بدخل أسحب الخيط وأخرج منها، ومن الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. كده بيكون خلاص عندي السطر الأول خلاص اكتمل زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي ببتدي ارتفع سلسلتين، وبعتبر نفسي اشتغلت فين في المكان اللي فيه السلسلتين ده، بعتبر نفسي اشتغلت غرزة نصف عمود. وهبتدي الف الخيط على الابرة، وهروح اسيب العمود ب2 لفة، وفوق السلسلتين هنا هبتدي اكمل كمان غرزة عمود بلفة زي ما احنا شايفين.
وبيكون عندي كده بالشكل ده كأني اشتغلت غرزة تشبه غرزة الكلاستر، ان انا جمعت غرزتين مع بعض. انا طبعا كان ممكن ارتفع 3 سلسلة واشتغل العمود بلفة، بس احنا حابين ان هي تكون جاية بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هشتغل 1 2 3 4 5 6، وهبتدي الف الخيط على الابرة زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وفي نفس المكان اللي فيه سلسلتين عندي هبتدي الف الخيط على الابرة، وبدخل بردك نفس المكان هو فوق السلسلة رقم 2، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، بسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقتين الباقيين الحلقة الاساسية والحلقة الاخيرة من العمود الاول اللي انا اشتغلته هنا. هبتدي الف الخيط تاني على الابرة مرة واحدة، بسيب العمود ب2 لفة واروح للسلسلتين اللي بعدهم، وابتدي اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة معايا على الابرة. اصبح معايا كده الحلقة الاساسية والحلقة الاخيرة للعمود الاول والحلقة الاخيرة للعمود التاني. هبتدي اسحب الخيط واخرج من ال3 حلقات مع بعض زي ما احنا شايفين. يبقى انا كده اشتغلت غرزتين مع بعض في حلقة واحدة من فوق. وبردك زي ما احنا هنا شايفين، هنا كان عندي غرزتين مع بعض ابتديناهم ب2 سلسلة عشان بس الشكل يجي معايا بالطريقة دي. مرة باخد 6 سلسلة مسافة، والمرة التانية ببتدي اشتغل 3 سلسلة 1 2 3، احط ايدي على السلسلة الاخيرة وابتدي اشتغل 9 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هسيب ال9 سلاسل واروح للسلسلة اللي انا حاطة ايدي عليها، باخد الحلقة دي وباخد كمان حلقة من اللي ورا، بحيث يكونوا معايا حلقتين عندي على الابرة، وابتدي اسحب الخيط واخرج منهم. معايا كده حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. انا كده كونت ايه؟ كأني كونت غرزة بيكوت. شكل البيكوت دوت هنبتدي نشتغل فيه في السطر اللي جاي. بعد ما خلصت غرزة البيكوت هبتدي تاني ارتفع 3 سلسلة 1 2 3. يبقى انا كده ارتفعت 3 سلسلة، كونت غرزة بيكوت، ارتفعت 3 تانيين، يعني كأني كده كملت ال6 زي دول بالظبط، بس مرة بيكون عندي 6 بس، ومرة بيكون عندي 6 فوقيهم غرزة بيكوت مكونة من 9 غرزة سلسلة. هبتدي الف الخيط على الابرة وارجع تاني للسلسلتين مكان الفراغ السلسلتين، هدخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. هلف الخيط، هسيب العمود ب2 لفة واروح للسلسلتين، ابتدي اشتغل عمود لغاية نصه، ادخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. معانا 3 حلقات بسحب الخيط واخرج منهم. كده خلصنا. نشتغل 6 سلسلة 1 2 3 4 5 6، وبفضل اكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. مرة بشتغل 6 سلاسل بس، وابتدي الف الخيط على الابرة ونفس فراغ السلسلتين، ادخل اشغل عمود بلفة لغاية نصه، يعني بسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخير، ارجع الف الخيط، بسيب العمود نفسه وبروح للسلسلتين اللي بعدهم. اعتبر نفسي بشتغل على السلسلة الاولى بس. هشتغل العمود دوت لغاية نصه، 3 حلقات على الابرة، بسحب الخيط وبخرج منهم هما ال3. المرة التانية ما بتكونش 6 سلاسل بس، لا بتكون 6 سلاسل وفوقيهم غرزة بيكوت مكونة من 9 سلسلة. يعني بشتغل 3 سلسلة 1 2 3، نحط ايدينا على السلسلة الأخيرة ونرتفع 9 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بسيب ال9 سلاسل واروح للسلسلة اللي احنا اشتغلناها او حطينا ايدينا عليها اللي هي رقم 3، بدخل باخد منها حلقتين واسحب الخيط واخرج منها. بيبقى معايا الحلقة الاساسية والحلقة دي كمان اللي سحبتها، الف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو، وارجع تاني ارتفع 3 سلسلة 1 2 3، والف الخيط وارجع تاني بقى في نفس فراغي هو في السلسلة رقم 2 من السلسلتين، اشتغل عمود بلفة لغاية نصه واخلي الحلقة الأخيرة، والف الخيط، اسيب العمود ب2 لفة لتحت واروح للسلسلتين اللي بعضهم وعمود بلفة لغاية نصه. اصبح معايا 3 حلقات، اسحب الخيط واخرج منهم هما ال3. طيب السلاسل اللي جاية هتكون ايه؟ فيها بيكوت ولا سلاسل بس؟ لا هتكون 6 سلاسل بس، وبعد كده اروح اشتغل هنا في نفس الفراغ اللي فيه سلسلتين عمود بلفة لغاية نصه، وارجع عمود بلفة لغاية نصه، واللي بعده باخد 6 سلاسل فوقيهم غرزة بيكوت، يعني باخد 3 غرزة بيكوت وبعد كده 3، وبكمل بنفس الطريقة. هكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر بنفس التكرار وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين، بعد ما اشتغلت اخر 3 سلاسل بعد غرزة البيكوت اللي احنا اشتغلناها،
واروح لاول فراغ اشتغلته اللي هو طبعا كان سلسلتين وعمود مع بعض فوق حرف الفي الخاص بيهم، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. طيب محتاجين نشتغل فوق الست سلاسل دول في المنتصف غرزة حشو، يعني همشي بمنزلقة، بدخل في السلسلة الأولى في الحلقة الخلفية، أسحب الخيط وأخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة كده واحد. السلسلة اللي بعدها بدخل في الحلقة الخلفية، أسحب الخيط وأخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة كده 2 غرزة منزلقة على الغرزة رقم 2. واروح بردك للسلسلة اللي بعدها بغرزة منزلقة في الحلقة الخلفية. كده وصلنا لمنتصف السلاسل، ببتدي ارتفع سلسلة وابتدي اشتغل غرزة حشو من تحت السلاسل كلها. يعني في المنتصف كده انا عندي كده على الابرة حلقة، بنزل بقى من تحت السلاسل في نفس المكان اللي انا واقفة فيه، اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة حلقتين، بسحب الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين كده، بكون اشتغلت غرزة حشو عندي في السلاسل الستة في المنتصف. هبتدي اخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3، وهبتدي اروح اشتغل في السلاسل ال9 عندي هنا. هنبتدي نشتغلهم بطريقة معينة. هبتدي اشتغل عندي هنا فوق المكان ده غرزة بوب كورن، غرزة فشارة، او ممكن كمان نستبدلها بغرزة الكلاستر زي ما احنا حابين. هبتدي اشتغل عمود بلفة، كمان عمود بلفة تاني، غرزة بوب كورن مكونة من 2 عمود بلفة. هسحب الحلقة دي كده وهروح للعمود الاول، ادخل تحت حرف الفي وارجع تاني اضيف الحلقة دي على الابرة، اسحبها من تحت الحلقة عندي اللي هي طبعا حرف الفي للعمود الاول، وابتدي اقفل بسلسلة. طيب بعد كده ببتدي بعد ما اشتغلت غرزة بوب كورن مكونة من 2 عمود بلفة، هبتدي اشتغل عمود بلفة واحد بالشكل ده زي ما احنا شايفين. وبعد ما اشتغلت عمود بلفة واحد هبتدي اخد 1 2 3 سلسلة، وارجع تاني اشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ كده، 1 2، هرجع اخد 7 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5 6 7، وارجع في نفس الفراغ تاني اشتغل عمود. وبعد ما خلصت العمود هبتدي اخد سلسلتين مسافة، 1 2، وكمان مرة في نفس الفراغ هبتدي اشتغل عمود. انا محتاجة بس الاعمدة دي اجيبها كده في النهاية. بيكون ده طبعا شكل المكان اللي احنا اشتغلنا فيه. بصوا يا بنات، شكل المكان اللي احنا اشتغلناه فوق ال9 سلسلة زي ما احنا شايفين، مكان غرزة البيكوت اللي كانت عندي تحت. ابتديناها ازاي؟ ابتديناها قبل ما نروح طبعا نشتغل، اشتغلت 3 سلاسل، وبعد كده رحت اشتغلت غرزة بوب كورن، غرزة فشارة مكونة من 2 عمود بلفة، ورجعت اشتغلت عمود واحد. بعد منه اخدت سلاسل عندي هنا اهم زي ما احنا شايفين 3 سلاسل مسافة، ورجعت اشتغلت عمودين. بعد كده اخدت 7 سلسلة مسافة، ورجعت اشتغلت عمود سلسلتين عمود. تمام. نبتدي ناخد 3 سلسلة مسافة، 1 2 3، وهبتدي اروح فين؟ شايفين السلاسل ال6 في منتصف السلاسل دي ببتدي اشتغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين 3 سلسلة، 1 2 3، وهبتدي اهو. بصوا الشكل ابتدى يتكون عندي. طبعا هي وحدة جديدة جدا مميزة مختلفة تماما عن اي وحدة اشتغلناها مع بعض قبل كده. نرجع تاني نكرر. لو حابين بقى نشتغل على سلاسل محددة هوريكم دلوقتي نشتغل ازاي. تاني برجع اكرر اشتغل غرزة بوب كورن او غرزة كلاستر، ايهما تفضلين. ممكن نغير يعني الموديل نخليه بغرزة الكلاستر، مش هيكون فيه اي مشكلة، لاني عامة غرزة البوب كورن او غرزة الفشارة عفوا غرزة الكلاستر او غرزة الفشارة بيكونوا الاتنين من الغرز المنتفخة، وكمان غرزة البف. بنبتدي نسيب اول سلسلة وبروح للسلسلة اللي بعدهم، باخد منها حلقتين. ده لو انا هشتغل على السلاسل مباشرة. لو مش هشتغل على السلاسل بنزل داخل الفراغ زي ما شفنا مع بعض في الجزء الاول. هبتدي اشتغل عمود، وفي نفس الفراغ تاني عمود، اسحب حلقتي لفوق، بدخل تحت حرف الفي الاول عمود عندي اشتغلته، اسحب تاني الحلقة دي من تحت الحلقتين عندي واقفل بسلسلة. لو مش حابين تقفلوا بالسلسلة برضك مفيش اي مشكلة. هبتدي في نفس الفراغ هو اشتغل عمود بلفة واحد زي بالظبط ما احنا اشتغلنا هنا زي ما احنا شايفين. نرجع ناخد 3 سلسلة مسافة،
1 2 3 وهروح للسلسلة اللي بعدها وابتدي اشتغل عمود، سلسلتين 1 2 كمان مرة في نفس الفراغ عمود. هاخد 7 سلسلة مسافة 1 2 3 4 5 6 7 وابتدي الف الخيط على الابرة. هعد من هنا 1 2 سلسلة واروح للسلسلة اللي بعدهم وابتدي اشتغل فيها. لا عفوا، انا بس هنا ايه قبل ما نشتغل، انا هنا اشتغلت عمود سلسلتين عمود، لا انا مش عايزة سلسلتين، احنا بنشتغل السلسلتين في النهاية. هنا بيكون بس عمودين يا بنات، يعني عمود وعمود كمان جنب منه زي ما احنا شايفين. 7 سلسلة بقى 1 2 3 4 5 6 7 وابتدي اشتغل زي ما قلنا مع بعض. بسيب 1 2 وفي السلسلة رقم 3 ابتدي اشتغل عمود 1 2 سلسلة وكمان مرة في نفس الفراغ عمود بلف. نرجع بعد كده 3 سلسلة 1 2 3 وهروح بقى عندي هنا عند السلاسل الستة اللي بعدهم وابتدي اشتغل غرزة حشو وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. طبعا زي ما احنا شايفين بيبتدي شكل الوحدة بتاعتنا بيبتدي يتكون. بكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين بيكون شكل الوحدة بتاعتي كده. هبتدي بعد ما اخدت اخر 3 سلاسل هرجع تاني لمكان غرزة الحشو الاولى اللي انا اشتغلتها واقفل فوقيها بغرزة منزلقة. طيب محتاجة ابتدي السطر الجديد بتاعي فين؟ في السلسلتين عفوا في الثلاث سلاسل اللي هما ما بين اللي بعد غرزة البوب كورن وغرزة العمود بلفة ده. يعني همشي بمنزلقة، ده 1 2 3 على الثلاث سلاسل وارجع فوق البوب كورن كمان منزلقة، فوق العمود اللي بعدها كمان منزلقة وكمان منزلقة لغاية ما وصلت للثلاث سلاسل اللي هي ايه في المنتصف. هبتدي ارتفع 1 2 سلسلة وارجع تاني اشتغل غرزة بوب كورن مكونة من 2 عمود بلفة او غرزة كلاستر يا بنات زي ما قلت لكم، ينفع دي وينفع دي. 1 2 نسحب حلقتنا وفوق اول عمود تاني ببتدي ادخل واسحب تاني الحلقة عندي على الابرة واخرج من تحت ايه الحلقتين زي ما احنا شايفين. نقفل بسلسلة وابتدي في نفس المكان اشتغل عمود بلفة 1. بعد ما اشتغلت غرزة البوب كورن وعمود بلفة باخد 3 سلاسل مسافة 1 2 3 وارجع تاني في نفس الفراغ بشتغل 2 عمود بلفة كمان عمود عمود. طيب بعد ما خلصنا الفراغ اللي هو فوق الثلاث سلاسل هبتدي اخد سلسلتين مسافة واروح اشتغل على ال7 سلسلة 1 2 سلسلة وابتدي اروح اشتغل على 7 سلسلة 7 غرزة عمود بلفة. بس بعد كل غرزة وغرزة باخد سلسلة مسافة. اول غرزة اهي فوق السلسلة في الحلقة الخلفية الباك لوب بشتغل عمود سلسلة. الغرزة اللي بعدها ممكن ما ناخدش الحلقة الخلفية بس، لا اخد الحلقة الخلفية والمطب، يعني بسيب الحلقة الامامية تحت كده وارفع الحلقتين اللي وراها على الابرة. عمود رقم 2 سلسلة عمود رقم 3 زي ما احنا شايفين سلسلة 4 سلسلة 5 سلسلة 6 سلسلة ورقم 7. البنات طبعا المبتدئات اللي مش بتعرف تشتغل على السلسلة نفسها زي ما احنا اشتغلنا بالشكل ده ممكن تشتغلي من تحت السلاسل ال7 مباشرة. بنشتغل 7 عمود ما بين كل عمود وعمود باخد سلسلتين مسافة، عفوا سلسلة مسافة. ببتدي بعد كده اخد سلسلتين، هنقول سلسلتين لاني هناخد سلسلتين في المرحلة اللي جاية كده. 1 2 يبقى 7 عمود ما بين كل عمود وعمود باخد سلسلة مسافة وارجع بعديهم اخد سلسلتين واروح اشتغل فوق السلسلتين اللي كانوا عندي ما بين العمودين تحت. هلف الخيط على الابرة بسيب بقى العمود وفوق السلسلتين نفسهم ببتدي تاني اكون عمود سلسلتين عمود كده. عمود
1 2 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ فوق السلسلتين عمود. بعد ما خلصت كل المراحل بتاعتي دي ببتدي اخد سلسلة واحدة بس، وارجع تاني اروح اشتغل في نفس المكان اللي هو عندي هنا اهو، اللي هو الثلاث سلاسل اللي بعد غرزة البوب كورن والعمود. ببتدي اشتغل نفس اللي انا اشتغلته هنا، بوب كورن مكونة من عمودين، وارجع اشتغل عمود، وارجع اخد 3 سلاسل، وبعد كده اشتغل عمودين، وبعد كده ابتدي اخد سلسلتين واشتغل 7 عمود. بعد كل عمود منهم باخد سلسلة مسافة، وارجع اخد سلسلتين، وفوق السلسلتين اللي تحت بشتغل عمود سلسلتين عمود. بكرر دوت. هلف الخيط على الابره بعد ما اخدت سلسله، بسيب السلاسل طبعا اللي تحت، وبسيب البوب كورن، وبسيب العمود اللي بعدها، وفوق الثلاث سلاسل نفسهم بيكون شغلي كله. فكده 1 2 عمود، وطبعا نقفلهم غرزه بوب كورن. هي طبعا عشان عمودين بس بتكون صعبه شويه، لكن بعد كده لما هنبتدي نرتفع سطور فوق هيزيد عدد الاعمده. وارجع تاني بعد ما اشتغلت البوب كورن بشتغل عمود، وبعد ما اشتغلت العمود عندي هنا باخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3، وتاني برجع اشتغل عمودين في نفس الفراغ، 1 2. قبل ما بروح اشتغل 7 عمود باخد سلسلتين مسافة، 1 2. طيب نبتدي. احنا هنا طبعا اشتغلنا على الحرف الحلقة الخلفية للسلاسل نفسها، يعني على كل سلسلة من ال7 كنت بشتغل عمود بلفة 1. طيب للبنات المبتدئات اللي مش بتعرف تشتغل على السلاسل، احنا لما بنيجي نشتغل على السلسلة يا بنات بصوا، بجيب السلسلة بيكون عندي هنا حلقة امامية فرونت لوب اهي دي، وعندي الحلقة الخلفية الباك لوب، وعندي المطب كمان اللي في الخلف. لما باجي اشتغل بشتغل فين؟ بشتغل على الحلقة الخلفية، يعني بسيب الحلقة الامامية مشتغلش عليها وبروح للحلقة الخلفية وابتدي اشتغل، او باخد الحلقة الخلفية مع المطب، يعني ببتدي ارفع الامامية كده واروح منزلاها تحت الابرة، وبرفع على الابرة عندي حلقتين، الحلقة الخلفية والمطب. تمام كده ابتدي اشتغل اول عمود، باخد سلسلة ما بين كل عمود وعمود. طيب للبنات المبتدئات اللي مش بتعرف تشتغل على السلسلة هبتدي الف الخيط، ومن تحت السلاسل نفسها هبتدي اشتغل. ده تاني عمود، سلسلة 3 سلسلة 4 سلسلة 5 سلسلة 6 سلسلة طبعا ما ننساش 7. بعد ما خلصت ال7 باخد سلسلتين مسافة، يعني قبل ال7 سلسلتين وبعد ال7 سلسلتين، 1 2. هسيب العمود واروح فوق السلسلتين اللي تحت هشتغل عمود سلسلتين، 1 2، كمان مرة في نفس الفراغ عمود، اخد سلسلة واحدة مسافة، وابتدي اكرر نفس اللي انا اشتغلته زي ما احنا شايفين فوق كل طبعا مكان من الاماكن اللي احنا بنشتغل عليها هي بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر. هكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة اللي شرحناها مع بعض وارجع لكم نكمل مع بعض. وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بيكون ده شكل الشغل بتاعنا. بعد ما اخدت سلسلة هبتدي اروح لاول غرزة اشتغلتها، هي طبعا فوق غرزة البوب كورن، واقفل بغرزة منزلقة. هنبتدي نشتغل بردك في منتصف الثلاث سلاسل، معنى كده ان انا بمشي بمنزلقة فوق العمود اللي بعدها، وبعد كده منزلقة تاني لغاية ما وصلت للثلاث سلاسل. هنبتدي نشتغل غرزة بوب كورن، هرتفع سلسلتين بس وهعتبرهم مجرد سنادة مش اكتر، يعني مش بحسبه معايا اي حاجة خالص. نبتدي نشتغل غرزة بوب كورن، بس المرة دي غرزة البوب كورن او الفشارة بتكون مكونة من 3 عمود بلفة. وبرجع تاني بكرر كلامي، ممكن نستبدل غرزة الفشارة بغرزة الكلاستر اللي هي بتكون احنا زي ما احنا اشتغلنا الجزء اللي هو كان عندي هنا العمودين مع بعض. هلف الخيط واشتغل كده عمود 2 3. بعد ما خلصت 3 عمود بس بسحب الخيط لفوق، بعد 1 2 3 عمود اللي هو العمود الاول، بدخل تحت حرف الفي اللي هو الضلعين،
ادخل تاني الحلقة على الابرة واسحب الحلقة دي من تحت الحلقتين اللي هما ايه حرف الفي للغرزة. هبتدي اقفل بسلسلة وابتدي اشتغل عمود بلفة كمان في نفس الفراغ. ممكن نتجاهل السلسلة اللي بقفل بيها وابتدي اشتغل العمود بلفة على طول زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هرجع اخد 3 سلسلة مسافة 1 2 3 واشتغل كمان عمودين في نفس الفراغ 1 2 زي ما احنا شايفين. طيب بعد ما خلصت الشغل بتاعي هنلاقي عندي طبعا العمودين اللي تحت انا بتجاهلهم ماليش علاقة بيهم. فوق السلسلتين بدل ما هاخد سلسلتين لا هاخد 3 1 2 3 وابتدي اروح فين يا بنات بعد ما اشتغلت التلاتة غرزة سلسلة دول. هبتدي اروح اشتغل غرزة حشو فين. هسيب السلسلتين واسيب العمود الاول واروح في السلسلة اللي ما بين العمود الاول والتاني وانزل اشتغل غرزة حشو. هاخد 3 سلاسل مسافة 1 2 3 هسيب تحتهم العمود واروح فوق السلسلة اشغل حشو 1 2 3 واروح اشغل حشو فوق السلسلة اللي بعدهم 1 2 3 واسيب العمود واشغل حشو في السلسلة اللي بعده 1 2 3 هسيب العمود وفوق السلسلة حشو 1 2 3 هنسيب العمود وفوق السلسلة حشو زي ما احنا شايفين كده. وصلت للسلسلتين اللي عندي هيكونوا اللي هي ما بين العمود ده والعمود اللي قبله 1 2 3 سلسلة زي ما اخدت قبل غرز الحشو 3 سلسلة بعدهم بردك باخد 3 سلسلة. وهبتدي فوق السلسلتين اللي ما بين العمودين ارجع تاني اشتغل عمود سلسلتين عمود 1 1 2 سلسلة وكمان مرة في نفس الفراغ عمود. طيب ما باخدش بقى المرة دي اي سلاسل مسافة. هبتدي هروح مباشرة احنا دي طبعا غرزة البوب كورن والعمود بسيبهم وبروح اشتغل فوق السلاسل التلاتة بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها. غرزة بوب كورن وبعديها عمود وارجع 3 سلاسل عمودين ارجع 3 سلاسل واشتغل حشو سلاسل 3 حشو 3 سلاسل حشو 3 سلاسل حشو 3 سلاسل حشو لغاية ما اخلص الاعمدة كلهم اللي هي السلاسل اللي هي ما بين الاعمدة السبعة. اخد 3 سلاسل واروح فوق السلسلتين اللي عند العمودين اللي تحت بشتغل فوق السلسلتين عمود سلسلتين عمود وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده في نهاية السطر بعد ما اشتغلنا بنفس الطريقة اللي اشتغلناها مع بعض. ابتدي فوق اول غرزة ادخل اقفل بغرزة منزلقة بعد كده امشي بمنزلقة لغاية السلاسل التلاتة وابتدي اكرر اللي اشتغلناه تحت بالظبط. هرتفع سلسلتين هعتبرهم مجرد سلسلتين ارتفاع واشتغل بوب كورن مكونة من 3 عمود بلفة 1 2 3 اسحب الحلقة لفوق وفي اول غرزة بدخل تحت حرف الفي اسحب الحلقة من تحتها وبقفل بغرزة سلسلة. زي ما قلت لكم ممكن نشتغل السلسلة وممكن ما نشتغلهاش زي ما احنا حابين. وارجع اشتغل عمود بلفة 3 سلاسل 1 2 3 2 عمود بلفة في نفس الفراغ 1 2 نبتدي نروح للسلاسل. بس قبل ما اروح اشتغل على السلاسل طبعا السلاسل اللي عندي تحت اللي كنت بشتغل حشو سلاسل حشو سلاسل حشو انا اتكون عندي كام فراغ 1 2 3 4 5 فراغات فوق اللي هي طبعا كانت مكونة من 3 سلاسل. قبل ما اروح اشتغل باخد 3 سلسلة مسافة 1 2 3 وهروح اشتغل فين. انا هسيب طبعا الثلاث سلاسل اللي تحت واسيب غرزة الحشو نفسها فوق الثلاث سلاسل برفع الثلاث سلاسل كده لفوق واشتغل من فوقيهم غرزة حشو 3 سلسلة 1 2 3 اروح للسلاسل الثلاثة اللي بعدهم انزل اشتغل من فوقيهم غرزة حشو 3 سلسلة 1 2 3 هسيب الحشو واروح للسلاسل الثلاثة ومن فوقيهم بشغل حشو 1 2 3 فوق السلاسل الثلاثة بشغل حشو 1 2 3 بنبتدي نكون طبعا شكل الأناناسة في المكان ده 3 سلسلة وفي آخر فراغ عندي مكون من 3 سلسلة بشتغل غرزة حشو
هبتدي اشتغل 3 سلسلة، 1 2 3. وهيقابلني ايه بقى يا بنات؟ بلف الخيط على الابرة، لاني بسيب الثلاث سلاسل وبسيب العمود، وفي السلسلتين اللي ما بين العمودين اللي هي حرف الفي ده بشتغل عمود سلسلتين عمود. زي ما اشتغلت تحت عمود سلسلتين عمود، في نفس الفراغ هو دايما في السلسلتين دول بشتغل عمود سلسلتين، 1 2 عمود بالشكل ده. ارجع الف الخيط على الابره، وفي نفس الفراغ هنا الثلاث سلاسل دول ببتدي اكون بوب كورن مكونه من 3 عمود وعمود بلفه بعدها 3 سلسله كمان، وبعد كده 2 عمود، 3 سلسله حشو، 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل حشو، لغايه ما بوصل للمكان ده. بعد ما بخلص غرز الحشو بتاعتي فوق السلاسل الثلاثه باخد 3 سلاسل مسافه، وما بين العمودين في حرف الفي هنا اللي هي طبعا بنسميها صدفه او حرف الفي ده، بشتغل في السلسلتين اللي ما بين العمودين عمود سلسلتين عمود، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر طبعا شكل الوحدة بتاعتنا هيبتدي يبان. هي طبعا مش بيبتدي يبان غير في النهاية خالص، لان الشكل مميز جدا وجميل. بنبتدي نقفل بمنزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها اللي هي طبعا غرزة البوب كورن، وبمشي كمان بمنزلقة فوق العمود وبمنزلقة لغاية ما بوصل للثلاث سلاسل. ببتدي تاني اكون غرزة بوب كورن، بس المرة دي هتكون مكونة من 4 عمود بلف، سلسلتين ارتفاع، وبعتبرهم مجرد سنادة بس توصلني لارتفاع مقارب للغرزة اللي هبتدي اشتغلها، وهي غرزة العمود بلف. 1 2 3 4. بسحب الحلقة لفوق وببتدي بعد 1 2 3، ورقم 4 بنزل تحت حرف الفي واسحب من تحتها تاني الحلقة بتاعتي، بقفل بسلسلة وابتدي اشتغل عمود بلفة 1 في نفس الفراغ، اخد 3 سلاسل مسافة 1 2 3. في نفس الفراغ ببتدي اشتغل كمان عمودين 1 2. طبعا العمودين اللي تحت ملناش علاقة بيهم، فوق الثلاث سلاسل بدل ما هم 3 سلاسل هبتدي اشتغل 4 سلسلة مسافة 1 2 3 4، وبسيب طبعا الثلاث سلاسل وببتدي اشتغل. عندي هنا فراغ 2 3 4 فراغات مكونين من 3 سلسلة فوق الثلاث سلاسل، بشغل حشو 1 2 3 في الثلاث سلاسل حشو 1 2 3. دايما فوق المكان ده اللي هو الشبكة اللي بتتكون عندي فيه الأناناسة بشتغل حشو فوق كل 3 سلاسل 1 2 3. ابتدي اشتغل حشو هنا دلوقتي. بعد ما خلصنا دي اخر غرزة حشو عندي او اخر 3 سلاسل عندي ابتديت اشتغل فيهم. عندي هنا بعديهم 3 سلاسل يبقى فوقيهم 4، 1 2 3 4 سلسلة فوق السلسلتين اللي ما بين العمودين زيهم بالظبط، عمود سلسلتين عمود 1 عمود 1 2 سلسلة 1 عمود. طيب تحت ما كنتش باخد اي مسافات خالص ما بين المكان ده والمكان اللي هروح اشتغل فيه، لا دلوقتي هبتدي اخد 6 سلسلة مسافة 1 2 3 4 5 6، وارجع تاني في فوق الثلاث سلاسل هبتدي اكون نفس اللي انا كنت بشتغله هنا زي ما احنا شايفين. اكيد طبعا شكل الاناناسة بدأ يبان معايا زي ما احنا شايفين، والجزء اللي بيجي بيكون لافف دائري شوية كده حواليها برضك ابتدى يبان مع انتفاخ غرزة البوب كورن، او لو حابين تشتغل غرزة الكلاستر برضك هتدينا نفس النتيجة. هبتدي اكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى نهاية السطر وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وبعد ما خلصنا السطر بعد ما اخدت 6 سلسلة هروح لاول غرزة اشتغلتها وهي غرزة بوب كورن واقفل فوقيها بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي بنبتدي كمان نمشي بمنزلقة لغاية الثلاث سلاسل، وابتدي تاني اكون بوب كورن مكونة من 4 عمود بلفة سلسلتين ارتفاع 4 عمود 1 2 3 4. نسحب الحلقة ونبتدي فوق اول عمود عندنا اشتغلناه تحت حرف الفي بدخل واسحب الحلقة بتاعتي واقفل الغرزة واشتغل غرزة عمود 3 سلسلة 1 2 3 2 عمود في نفس الفراغ 1 2
مكان ما كنت بشتغل 4 سلسلة هي برضك ببتدي اشتغل 4 سلسلة، 1 2 3 4. هنا هيبتدي عندي طبعا الشبكة اللي هي فيها الأناناسة، عندي الشبكة اللي فيها المكان اللي فيه 3 سلاسل، 1 2 3 فراغات. بعد ما اشتغلت 4 سلسلة بروح لأول 3 سلاسل هبتدي اشتغل حشو، 1 2 3. فوق ال3 سلاسل اللي بعدهم حشو، 1 2 3. فوق ال3 سلاسل اللي بعدهم حشو. كده أصبح عندي الفراغات اللي فيها 3 سلاسل هما بس 2. 4 سلسلة فوق ال4 سلسلة، 1 2 3 4. وألف الخيط على الإبرة، وفي منتصف العمودين فوق السلسلتين بشتغل عمود، سلسلتين، عمود، يعني عمودين زيهم بالظبط في منتصفهم سلسلتين. طيب عندي هنا السلاسل الستة اللي كنت باخدهم قبل ما اروح ابتدي اشتغل في السلاسل التلاتة دول. يعني ابتدي اكرر تاني ايه طريقة الشغل بتاعتي. باخد 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. وطبعا تحت عندي 6 هبتدي الف الخيط على الابرة وبعد 1 2 رقم 3 بدخل اشغل فوقيها غرزة عمود بلفة 1، وارجع بعد ما اشتغلت عمود في السلسلة رقم 3 اخد كمان 6 سلسلة من فوق، 1 2 3 4 5 6. وارجع تاني فوق السلاسل التلاتة ابتدي تاني اكرر نفس الخطوة اللي احنا اشتغلناها لغاية ما وصلت ايه لاني اخد ال6 سلاسل اللي بعده. بكرر السطر كله بتاعي بنفس الطريقة اني اشتغل بوب كورن، عفوا، مكونة من 4 غرزة عمود بلفة وبعد كده عمود بلفة 1 وبعد كده 3 سلسلة عمودين، 4 سلسلة حشو، 3 سلسلة حشو، 3 سلسلة حشو، 4 سلسلة عمود، سلسلتين عمود، 6 سلسلة، وفي منتصف السلاسل الستة بشتغل عمود وارجع تاني اخد 6 سلسلة وارجع تاني اكرر. هكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين طبعا وحدتنا ابتدت خلاص تبان، مفضلش بس غير 3 سطور اللي هو رقم 9 و10 و11. نبتدي بعد ما اخدنا 6 سلسلة الاخيرة، طبعا اشتغلنا في النهاية هنا 6 سلسلة عمود في السلاسل في المنتصف السلاسل الستة اللي تحت، 6 سلسلة تانية وبعد كده بنروح لاول غرزة نقفل بغرزة منزلقة، نمشي على الغرزة اللي بعدها كمان بمنزلقة ونمشي كمان لغاية السلاسل بمنزلقة. نفس اللي قررناه تحت هو اللي بنكرره فوق هنا، سلسلتين ارتفاع وغرزة بوب كورن مكونة من 4 عمود بلفة، 1 2 3 4. نقفل غرزتنا وبعدها عمود بلفة 1، 3 سلسلة، 1 2 3. في نفس الفراغ عمودين، 1 2 4 سلسلة فوق ال4 سلسلة مسافة، 1 2 3 4. طبعا هنا كان عندنا فراغ 2 مكونين من 3 سلسلة، هنروح فوق السلاسل التلاتة الأولى نشغل حشو، 1 2 3 سلسلة ونروح فوق السلاسل اللي بعدها نشغل حشو. أصبح كده أنا عندي الأناناسة خلاص، هنا ده بقى فراغ واحد بس مكون من 3 سلسلة. تاني برجع أكرر 4 سلسلة مسافة فوق الأربعة اللي تحت، 1 2 3 4. وهنروح هنا طبعا فوق العمودين نشغل عمودين زيهم اللي هما بينهم سلسلتين، فوق السلسلتين بشغل عمود، سلسلتين عمود، 1 2 كمان عمود. طيب ده المكان اللي كان عندي فيه ايه يا بنات؟ كان عندي فيه 6 سلسلة عمود، 6 سلسلة، باخد 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. بلف الخيط على الإبرة في 6 سلسلة الأولى بعد 1 2 رقم 3 ببتدي أشتغل فوقيه غرزة عمود بلفة 1 1 2 3 4 5 6. والف الخيط على الإبرة، بسيب طبعا الثلاث سلاسل الباقيين والعمود واروح للستة سلسلة اللي بعدهم، بعد 1 2 رقم 3. برفع الحلقة الأمامية كده وبسيبها وبرفع فوق الإبرة الحلقتين الخلفية والمطب، بعد كده اشتغل فوقيهم عمود علشان اروح بقى اشتغل هنا فوق المكان دوت بنفس الطريقة زي اللي احنا بنشتغلها تحت. لازم اخد 6 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5 6.
والف الخيط على الابره وارجع اكون بوب كورن وعمود وبعد كده 3 سلسله وعمودين، وهكذا بفضل بقى اكرر لنهايه السطر بنفس الطريقه الجزء اللي احنا اشتغلناه ده مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهايه السطر ببتدي اقفل بغرزه منزلقه فوق اول غرزه اشتغلناها، وبنمشي بمنزلقة فوق العمود وكمان منزلقة لغاية ما نوصل للثلاث سلاسل. بكرر اللي اشتغلناه تحت هنا زي ما احنا بنشتغل سلسلتين وبوب كورن مكونة من 4 عمود بلفة. بسم الله، 1 2 3 4. بعد ما خلصت ال4 عمود بسحب الحلقة لفوق وبعد 1 2 3 رقم 4 بدخل تحت حرف الفي واسحب من تحت حرف الفي الحلقة الأخيرة واقفل بسلسلة واشتغل عمود بلفة 1 3 سلسلة 1 2 3 2 عمود بلفة في نفس الفراغ 1 2. عندي هنا يا بنات كنت بشتغل 4 سلسلة وحشو 3 سلاسل حشو، وعندي تحت الفراغ اللي فيه 3 سلاسل هو فراغ واحد بس، بشتغل 4 سلسلة 1 2 3 4 وانزل عندي هنا اهو فوق ال3 سلاسل اشغل حشو خلاص واحدة، وارجع 4 سلسلة 1 2 3 4 واروح اشتغل عند المكان اللي فيه حرف الفي دوت اللي هو صدفة مكونة من عمود سلسلتين عمود، فوق السلسلتين بكون زيهم عمود 1 2 سلسلة عمود. عندي هنا الفراغات اللي فيها 6 سلسلة 3 هنشتغل 6 سلسلة 1 2 3 4 5 6، وفي المنتصف في اول 6 سلاسل بعد 1 2 رقم 3 العمود السلسلة عفوا رقم 3 بشتغل فوقيها عمود بلفة 1. هنا هنوصل للست سلاسل التانيين هشتغل فوقيهم مرتين، هشتغل 6 سلسلة كده 1 2 3 4 5 6. هنبتدي نشتغل بعد 1 2 السلسلة رقم 3 بشتغل عمود 6 سلسلة 1 2 3 4 5 6، وكمان مرة في نفس الفراغ هو كمان عمود، ارجع 6 سلسلة 1 2 3 4 5 6 واعد بقى الست سلاسل اللي بعديهم 1 2 3 واشتغل عمود بلفة 1 6 سلسلة 1 2 3 4 5 6، وهروح بقى للفراغ اللي فيه 3 سلاسل اللي هو طبعا فوق البوب كورن. هنا ابتدي اكرر تاني بوب كورن وبعديها غرزة عمود وبعد كده 3 سلاسل وبعد كده 2 عمود. هنا عدد الفراغات اصبح 1 2 3 4 5 فراغات مكونين من 6 سلسلة. بكرر نفس الخطوات من بداية البوب كورن هنا لغاية ما وصلت لنفس المكان اللي انا فيه. هكمل السطر كله وارجع لكم نكمل السطر الاخير مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص وصلنا للسطر الاخير وشكل وحدتنا خلاص ابتدى طبعا يبان وقد ايه جميلة ومميزة وشكلها حلو جدا. اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. نبتدي نقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها، وكمان بنمشي بمنزلقة لغاية ال3 سلاسل. نبتدي نكون بوب كورن سلسلتين ارتفاع وبوب كورن مكونة من 4 عمود بلفة 1 2 3 4. نقفل غرزتنا. بدل ما كنت بشتغل تحت عمود بلفة 1 بعد البوب كورن، هنا هنشتغل 3 عمود بلفة بعد البوب كورن 1 2 3 1 2 3 سلسلة ونرجع تاني نكمل 2 عمود بلفة 1 2. نبتدي هنا في المكان دوت كنت بشتغل 4 سلسلة واشتغلت حشو رجعت 4 سلسلة. هنا فوق المكان ده كله هاخد سلسلة واحدة بس وابتدي اروح فين، هسيب بقى السلاسل 4 والحشو والسلاسل 4 واروح هنا فوق السلسلتين اللي ما بين العمودين واشتغل عمود سلسلتين عمود. تمام يا بنات، انا اختصرت المكان ده كله عندي بسلسلة اللي هو طبعا فوق السلاسل 4 والحشو 4. نبتدي
ناخد هنا عندي بقى كام فراغ؟ 1 2 3 4 5 فراغات مكونين من 6 سلسلة. نبتدي ناخد 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، واشتغل عمود في السلسلة رقم 3. ارجع 1 2 3 4 5 6، ونشتغل هنا في سلسلة رقم 3 من الستة اللي بعدهم عمود، 1 2 3 4 5 6. هنا بقى فوق السلاسل الستة دول هبتدي اشتغل ايه؟ هلف الخيط على الابرة، هعد 1 2، وفي رقم 3 بشتغل غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة. بلف، بدخل اسحب الخيط واخرج، واخلي الحلقة الاخيرة الف الخيط، ادخل تاني اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة تالت مرة. ببتدي ادخل اشتغل العمود الاخير بالشكل ده اهو. عندي 3 حلقات من فوق بالاضافة للحلقة الاساسية 4، هسحب الخيط واخرج منهم هما الاربعة زي ما احنا شايفين. نرجع ناخد 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، وارجع اشتغل في السلسلة اللي بعدها غرزة كلاستر زيها بالظبط. 1 2 3، ونقفلهم مع بعض، اخرج من الاربع حلقات مع بعض. هرجع اخد 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، هروح للست سلاسل اللي بعدهم وابتدي في السلسلة اللي في المنتصف اشتغل عمود بلفة 1، 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، وفي السلسلة اللي في المنتصف بشتغل عمود، 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، وارجع تاني في المكان اللي فيه 3 سلاسل ابتدي تاني اكرر نفس اللي احنا كنا بنشتغله مع بعض. زي ما احنا شايفين بيكون ده طبعا الجزء ده الشكل النهائي ليه بالشكل ده، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. وبكده بكون وصلت لنهاية وحدتنا النهاردة. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم فيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبالنسبة لطريقة التشبيك، أنا طبعا أفضل طريقة بشبك بيها وحدتي دي النهاردة بتكون بالخيط والإبرة. بعد ما بخلص الوحدات كلها ببتدي بخيطها بالخيط والإبرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.